للشاعر التونسي أنيس شوشان بصوت سارة سطيف. سلام عليكم وعلينا السلام، سلام إليكم وإلينا سلام، سلام على من رد السلام، وسلام على حتى من لم يرد. سلام باسم الرب السلام ورب العباد الله الصمد، سلام ترعرعن فيه، سلام معجون بأرض هذا البلد، سلام ما عدنا نسكن فيه، سلام ما عاد يسكن فينا، سلام نراقبه وهو يحزم حقائبه ليهجر رويدا رويدا أراضينا، ويحل مكانه تسليم واستسلام لتأسلم لا إسلام فيه، كأن إسلام أجدادنا ما عاد يعنيه. أتدرون لما يهاجر منا السلام؟ أتدرون لما يعم فينا الظلام؟ ببساطة لأننا مجتمع يخاف، نحن مجتمع يخاف الاختلاف. كلماتي لن تعجب بعضكم أو كلكم أو جلكم، أعرف، لكني سأقولها لأني رافض أن أكون من الخراف. نحن مجتمع يرفض الاعتراف أنه مجتمع يعيش التخلف، نحن مجتمع يصيح بكل سفاقة ويدعي بأنه حامل لفكر مختلف، نحن مجتمع يهوى التعالي من فراغ ويدعي أنه مجتمع مثقف. يا ويل ما هذا القرف، فقبول الاختلاف عندنا ليس إلا خلاف. اختلاف اللون يؤذينا، اختلاف الشكل يؤذينا، اختلاف الفكر يؤذينا، اختلاف الدين يؤذينا، حتى اختلاف الجنس يؤذينا. لذا نحاول اغتيال كل اختلاف فينا، تحولنا لبعضنا سما زعاف. نحن مجتمع أحمق من الحمق، نتنازع على التفاهات والترهات والخلافات ونرفض أن نغوص في العمق. ولا أبرئ أحدا، لا من المدنيين ولا الساسة، لا من يستهين لبلادة الصمت ولا من يدعي فينا القداسة، لا من يدفع الغرب كالأعمى ولا من يريد إعادة أمجاد الخلافة والنكاسة وتقطيع الأرجل من خلاف. دعونا اليوم نجرب أن نغوص فينا في أعماقنا، دعونا نجرب أن نعانق أرواحنا، دعونا نجرب أن نعانق في الأرواح اختلافاتنا. ها أنا أمامكم بلوني، بشعري، بشعري، بأطواري، بأفكاري، فأنا لا أخافكم، فأنا لا أخافكم، أنا لا أخاف اختلافكم عني لأنني منكم ولأنكم مني. دعونا نخلق فن، دعونا نغوص في الحلم لنرسي ثقافة بلا سخافة، وأن يكون الرقي فينا أسمى خلافة. دعونا نغوص في الحلم لنرسي ثقافة بلا سخافة، وأن يكون الرقي فينا أسمى خلافة. دعونا نذوب الأعراف والأجناس والأطياف والأفكار والألوان والأديان، ولا نرى سوى الإنسان.